السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يتجدد لقاءنا في الدرس الخامس عشر من دورة تعلم برنامج أوتو بلاي ميديا ستوديو السابع. اليوم درسنا هو كيفية التعامل مع الفيديو داخل الأسطوانة. أول شيء شاهد التطبيق ثم نقوم بالعمل. كما تشاهدون تم إدراج فيديو، وضع زر التشغيل، وتم تغيير ستايل الفيديو، ستايل الوقت. نستطيع نضيف ماسك للفيديو. طبعا الماسك راح يتم العمل عليه في برنامج الفوتوشوب. اللي حاب يعمل ماسك عند الضغط على الزر يبدأ الفيديو بالعمل. كما تشاهدون تم تغيير هذا الشريط، تم إضافة هذا التشغيل وتوقيف مؤقت والتوقيف. طيب هذه هي فكرة الدرس، طريقة التعامل مع الفيديو داخل الأسطوانة. طيب تم إدراج فيديو. طيب نستطيع إدراج الفيديو أو نضغط نغير الفيديو. تستطيع تغير الفيديو اللي يعجبك واللي يناسبك، نحط أي فيديو. طبعا الإدراج راح يكون أما تسحب الفيديو على طول للأسطوانة، أو من هذا الشريط هو نيو فيديو أوبجكت، أو من قائمة الأوبجكت ونضيف الفيديو. طيب أنا ضفت الفيديو، بس فقط نغير الفيديو. أي فيديو نختار؟ هذا. ناخذ الاسم الفيديو، ناخذه كوبي، ثم ندرج الفيديو، ثم نضغط. طيب هذا هي خلفية الفيديو، راح تكون هذا خيار هي خلفية الفيديو. طيب المود راح يكون هذا خيار. الستايل احنا راح نختار هذا الستايل للتشغيل. طيب تايم هذا الخيار تايم. طيب عند ادراج فيديو راح يكون هذا الزر مفعل، احنا راح نحذف التفعيل من هذا الزر لمرة التشغيل عند تشغيل الاسطوانة. طيب لون البانل، هذا البانل راح نغيره، نخليه هذا اللون، وهذا يكون هذا. طيب إضافة ماسك، نختار ماسك. طيب خلي هذا الماسك، نضغط اوكي. كما تشاهدون تم تغيير الماسك، وهذا البانل احمر والوقت هذا. طيب نضغط دبل كليك، نسمي الفيديو الاسم اللي نضغط، ثم ديدكشن. راح نروح على السكريبت ونضيف الاكشن الخاص بالفيديو. الاكشن الخاص بالفيديو، هذا هو الاكشن الخاص بالفيديو. نضغط. احنا راح نحمل اول شيء، نحط الفيديو راح نشغله. هذا هو الوقت، نرسم الوقت والتاريخ. طيب هذا احنا نريد نشغل الفيديو، خليه زر، نضغط على الزر تشغيل، نختار بلاي فينيش اوكي. طيب انشاء التطبيق. كما تشاهدون هي هذه فكرة الدرس، طريقة التعامل مع الفيديو داخل الأسطوانة. كان معكم أخوكم بريان، فمان الله.